عادي بقى، عادي. بس احلى حاجه في الموضوع ان قناه اون تايم سبورت بتقول لك ايه رسميا: الزمالك يفقد فرص المنافسه على الدوري رسميا. بجد احلفوا بالله كده. طب احلفوا انتوا بتصدقوا جوزيه جوميز يا جماعه؟ جوزيه جوميز بعد الاسماعيلي قالك لدينا فرصه للفوز بالدوري، كسبنا طلائع الجيش، لدينا فرصه بالفوز بكاس الانتر كونتيننتال. طب وبعدين؟ طب دلوقتي رسميا خلاص يا جوميز هتقول ايه؟ لدينا فرصه للفوز بالدوري برضو مفيش. ما بقاش في فرص للفوز بالدوري. عارف ليه؟ لان لو الاهلي وبيراميدز خسروا اللي جاي كله وانا خسروا اللي جاي كله ايه؟ ده لو الاهلي وبيراميدز قفلوا وانا كسبت اللي جاي كله برضو مفيش دوري. مفيش دوري خلاص. الدوري يا للاهلي يا البيراميدز، خلاص حاجه من الاثنين. فيعني انا مش هتكلم عن ماتش النهارده، انا بس بتكلم على عقليه مدرب فضل قال ايه؟ قال بعد كل مكسب يقول لك نكسب الماتشات بتاعتنا كلها ويخطفوا محمد عبد المنعم ويخطفوا اكرم توفيق، ويحاول ان احنا نشوف اي صرفه لكابتن محمود الخطيب، والناحيه الثانيه نشوف ممدوح عيد نشوف له اي وظيفه ثانيه غير رئيس نادي بيراميدز، ومصطفى فتحي نعمل له اي حاجه كده وباذن الله. انا ما باكلش من الكلام ده، ودي مشكلتي الكبيره. دي مشكلتي الكبيره ان انا ما باكلش من الكلام ده، ما باكلش منه، ما بشتريهوش، مش بعتمده. انت لو راجل فعلا عندك فرصه انت مؤمن بيها للمنافسه على الدوري، مش هتلعب بالشباب. وبعدين ايه الشباب دي يا جماعه؟ ده الواد لامين يامال عنده 16 سنه وبيخبي الكوره. الرجاله دي احنا بنقول عليهم شباب، واللي عنده 20 واللي عنده 21. ايه يا جدعان في ايه؟ انتوا ما لعبتوش كوره طب في الشارع؟ ما هو بجد والله لما نبقى مستوى شباب نادي الزمالك، المستوى الشباب اللي هم خلاص بقى اللي هيبقى في المستقبل، هم اللي شايلين الفرقه. مستوى غير مبشر بالمره. مش عايز احكم عليهم من دلوقتي، بس مستوى غير مبشر بالمره. وبيستسكى بقى. جوزيه جوميز بيستسكى بيعمل ايه؟ انا هنزلكم، كسبتوا ابقى كسبت بالشباب. طب معرفتش تكسبوا، هنزل الايه الاساسيين فيكسبوا زي ماتش الايه الاسماعيلي، اديك نزلتهم ما كسبتش. لان مش كل مره هتسلم الجره، مش كل مره التوفيق هيبقى معاك، مش كل مره هيجي لك ضربتين جزاء، مش كل مره هتبقى او ربنا هيوفقك في حته انك تاخد بيلين او انك انت. مش كل مره. النهارده بلديه المحله الشوط الاولاني عامله عليا شوط. محمد صبحي هو رجل الشوط الاول، رجل الشوط الاول. بلديه المحله اللي بتهبط، فريق بيهبط. ده انا لو هلعبه مش لو هلعبه بالناشئين، ده انا لو هلعبه ببراعم الزمالك المفروض انزل اكسبه. يا جدعان انتوا بتتكلموا على الزمالك، يا جدعان اعرفوا قيمه الزمالك الاول وبعدين اتكلموا عليه. قيمه الزمالك دي يعني الفريق التاني اصلا لو نزلته ينافس على البطولات. لان انت القطب التاني للكره المصريه، انت من افضل الانديه في تاريخ افريقيا. فانك انت تنزل يبقى ده مستواك. طب انا هقول ايه؟ يعني انا هقول ايه طيب؟ وفي الاخر يقول لك انت ما بتتكلم. هتكلم عن ايه يا ابني؟ ما الدوري خلاص، ما فيش دوري يا ابني. وانا عارف ان ما فيش دوري من 10 ماتشات فاتوا، عارف ان ما فيش دوري. هتمسك بامل ايه النهارده؟ اتفرج بص، ما فيش جماهير. ده اكبر دليل ان هم فقدوا الامل. انت فاقد الامل اصلا. تيجي تتكلم الناحيه التانيه على الاهلي مثلا اللي هو في المنافسه مع بيراميدز، فتدي اهميه اكتر لحلقات الاهلي او تتكلم على الاهلي اكتر. انت بتعمل ايه يا غرق؟ طب اتكلم على اليد طيب او البولينج. ما انا ما اعرفش. انا حاله من حالات الحزن. انا في المركز الخامس، يعني حتى مش في المربع الذهبي. واشك ان انا فنش خامس. اشك ان انا فنش خامس. انا ممكن افنش سادس سابع بالمستوى اللي انا شايفه ده. ما عندي ما فيش حاجه تانية تتقال. ادي كابتن احمد كوشري اهو طبعا، وانا عندي حموضه مش قادر. يعني انا عندي حموضه مش قادر. كابتن احمد كوشري زعلان، حقه يزعل لانه المفروض كان يكسب النهارده. اه. فهعمل ايه بقى؟ قول لي انت اعمل ايه؟ لا حول ولا قوة إلا بالله يا جماعة. عموما في حلقة نارية على اليوتيوب بعد قليل، ومش عن ماتش الزمالك، ما فيش حاجة اتكلم عليها عن ماتش الزمالك، بس هي في موضوعات نارية يعني. استنوا الحلقة على اليوتيوب بعد قليل. السلام عليكم.